سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد جنان الخلود ومنك المزيد عصيتك ربي فأمهلتني وتزدرني رغم أني عنيد لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد رحيم بكل الورى والعبيد أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد فقد قلت في الآي لا تقنطوا وإن تعفوا عني فذا يوم عيد سأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم أحبك ربي وهذا رجائي بأنك تقبلني يا كريم سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد جنان الخلود ومنك المزيد عصيتك ربي فأمهلتني وتزدرني رغم أني عنيد لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد رحيم بكل الورى والعبيد أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد فقد قلت في الآي لا تقنطوا وإن تعفوا عني فذا يوم عيد سأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم أحبك ربي وهذا رجائي بأنك تقبلني يا كريم غرني يا شبن الإيمان غرني واصطحبي القرآن غرني يا شبن الإيمان غرني واصطحبي القرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرني يا شبن الإيمان غرني واصطحبي القرآن
جزاك الله خير. في القرآن فيه الهم وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، خذ الستر وراء الستر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. أتل الستر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شمل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبن الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الهم وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبن الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو سراب، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن. غرد يا شبن الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبن الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبن الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الهم وفيه النور، فيه اللؤلؤ. إن شاء الله كي يقولنا مدة أبنس إن شاء الله كي كيف سنذهب في غمرت له صلى الله عليه وسلم هم بريد سلامتي هم بريد خذل المصحف فجرا أسرى تعشق روحك هذا الذكرى خذل المصحف فجرا أسرى تعشق روحك هذا الذكرى تلقى الخير وتلقى الأجرى تحرر فيه الإنسان أنت تلقى الخير وتلقى الأجر وتحرر فيه الإنسان غرد يا شمن الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شمن الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الهم وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبن الإيمان غرد واصدح بالقرآن يا طارئ القرآن إنا قلوبنا أخشى إلى حوض الهدى يا قارئ القرآن إنا قلوبنا أخشى إلى حوض الهدى المورود شرف مسامعنا بآيات الهدى وافتح منافذه دربه المسدود واقم من الإخلاص سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت جنان الخلود ومنك المزيد جنان الخلود ومنك المزيد عصيتك ربي فأمهلتني وتزدرني رغم أني عنيد لأن ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد رحيم بكل الورى والعبيد أتيتك يا خالقي باكيا
لقد قلت في الآي لا تقنتوا وإن تعفوا عني فذا يوم عيد سأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم أحبك ربي وهذا رجائي بأنك تقبلني يا كريم سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو